نسيت. وبقينا بعد بعد بعد، والنار النار النار بعد النار. Ça va. ساعة المال حتى الوحيد مش جمعية حسن. تفضل. وبقينا بعد بعد بعد، والنار النار النار بقت. تعرف شنو؟ مرد الهوى جتالة جتالة. لحظة لحظة بربي، تصفيق على جبتك ليك سامرين معانا. امشي امشي كمل كمل. ايوه مرد الهوى جتالة جتالة، وماضي الهوى لو زاد عليا، ماضي الهوى لو زاد عليا، والسكنة في الجبالة الجبالة، وجبال الكافر راهي معلية، راهي معلية. مرد الهوى جتالة جتالة، ماضي الهوى لو زاد عليا، ماضي الهوى لو زاد عليا، والعيشة في الجبالة الجبالة، وجبال الكافر راهي معلية، وجبال الكافر راهي معلية. جيبولي حصاني ومجروني، جيبولي حصاني ومجروني، خانا الحجوال في فاتوني، خانا الحجوال في فاتوني، وجيبولي حصاني ومجروني، جيبولي حصاني ومجروني، خانا الحجوال في فاتوني، خانا نلحق عليه ونباتا ونباتا، يا فوق حرام حرير وزربية، فوق حرام حرير وزربية. مرد الهوى جدالة جدالة، وماضي الهوى لو زاد عليا، ماضي الهوى لو زاد عليا، والعيشة في الجبالة الجبالة، وجبال الكافر راهي معلية، جبال الكافر راهي معلية. وجيبولي حصاني برافو حنان السكراني، برافو حنان السكراني. يلا حنان. كل حاجة. Coupé. سامحوني، اعطيه مقرونة هي. ما نجمش انا تتعدى الاغنية هذيا وما نقدمش تحية مزيانه قلبية عالمية للفنانه للرائعه سعاد محاسن. انا قبل كل شيء حبيت نشكر حنان. حنان هي صاحبه العائلة وتحب الفنانة سعاد محاسن برشا، وجات من الاوائل اللي جاوا لل hommage اللي تعمل للفنانه سعاد محاسن، ان شاء الله ربي يشفيها. ان شاء الله يا رب. وحنان تبارك الله تأدي الاغاني التراثية بامتياز وتحفلها وتحفل الجو، اما في الاغاني نتاع ام كلثوم ماذا بيك تقعد تغني وحدك في الدار. ماني تونسية انا، نغني كان التونسي ما واتيني كان التونسي. قدور قدور. باهي حنان الشقراني حبيب قلبي. انا راني قسما bon بكري قلت لي قولها في l'antenne. ما قلتلكش قول، انا قلت قول حاجة. لا نكلمك. قول حاجة. عرفش نقول لك. انا راني واي راجل في الحياة هذيا ما نتصورش كان ما يتمناش مراة. يا بنتي مش قلت لك الراجل يلوج على امراة لا علينا فيها. يا ولدي قد ولدي صلي على النبي. لحظة خليني. حنان الشقراني قبل ما تكون chroniqueuse او منشطه او حنان الشقراني هي استاذه مسرح باقتناع. واضح. انا سؤالي ونحب نعرف. نعم. نحب نعرف وقتاش نشوف حنان الشقراني tête d'affiche؟ tête d'affiche déjà. قبل ما تجاوبوا ساعة، شكون كتب لك السؤال ساعة؟ يا ودي سيبني خويا انا. معناها الشقراني ماهيش tête d'affiche. عمل نتاعها هي. نحب عمل tête d'affiche يعني بطوله، اغزر بطوله ونجاح. باذن الله. انا اللي عملته كله الحمد لله، فما شوي فشل فما شوية نجاح. اما نكمل بعض. نحب نشوف حنان الشقراني برشا. عندك الحق، خلي يكمل بعضه خاطر يلزمنا نفشلوا باش ننجحوا، حتى كي نفشلوا ما يلزمناش معناها نحبطوا رواحنا باش ننجحوا اكيد، وان شاء الله ربي ينجح الناس. ان شاء الله يا ربي. انا نتمنى لك نجاح. خلينا نجاوب. هو يقصد معناها وقت يشوفني انا في عمل مسرحي، انا تكويني مسرحي، انا ان شاء الله قبل باذن الله قبل راس العام باش تكون مسرحية خماده حاضره بقوة باذن الله. مش كان مسرحية خماده، عندك برنامج جديد في قناة الوطنية اسمه الاختار. الاختار. على هذاك نحبوا نستقبلوا l'animateur principal بتاع البرنامج حلمي ركبه. ايش عارف بعدين؟ حلمي ركبه مرحبا بيك خويا في الحصة بحذانا. دقيق حلمي مرحبا بيك في الحصة بحذانا. انا مناشط الثاني.